خير، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Alors مرحبا بكم في فيديو جديد تاع اليوم اللي هو premier jour تاعي تاع نفاسي في داري. Alors نفاس تاع هنا malheureusement ماشي كيما تاع الجزائر، مرا نافسه كيما نعرفو حنايا، ندير كرسي ونشوف عييت. كيما نعرفو حنا المرا النافسه في البلاد راهي راقده، راهي متكسله ب couverture متغطيه، يجيبوا لها الماكلة عندها et tout. Mais هنا ما هاد الصوالح ما كاينينش، خصوصا اللي ما عندها حتى واحد هنا. Donc كاين الحباب et tout، الحمد لله يا ربي. Alors اليوم كنت راقده، كي نوض الصباح la cousine تاع راجلي لقيتها رسلت لي message، قالت لي خليت لك شوربة، مسكينه خلتها لي في الطاقة هنايا تاع كوزينه، دارت لي شوربة، قالت لي كولي شوربة حامية، مسكينه كتر خيرها. نقول لك merci، c'est très gentil عمري. ايا وثاني فاميلة راجلي، بنت خال، لما مانيش غالطه يقولوا بنت خالة زوجتي، وبنت خالة تاع زوجتي دارت لي مسكينه بركوكس، دوك نوريكم. ايوا وعيطت لي قالت لي صرت لك كوطه تاع بركوكس وكاع، مسكينه كتر خيرها تاني. هذه هي اللي راهم يسقسوا على زوجتي وراهي وكاع. زوجتي راهي بعيدة عليا بزاف، 700 كيلومتر مسكينه، الله غالب ظروف راه عندها وراهي مريضه، ندعي لها ربي يشافيها ان شاء الله. ها هو دا مسكينه بركوكس رسلتهولي في كوكوطه مبلعه زعما باش يقعد حامي وكاع، وانا من ما نفطرش نتعشى غادي نحمية للعشاء ان شاء الله ناكله. رسلت لي مسكينه، رسلت لي راس الحانوت، ها معمر هنايا راس الحانوت، وهذه الشوربة تاع بنت تاع la cousine تاع راجلي، هاي مسكينه كنحميها تاني للعشاء. ايا وهذه هي صافي، باغي ندير شوية مركز مع هادو لراجلي، حيت راجلي ما ياكلش بركوكس، نحمي له شوية شوربة معايا والمركز، ونزيد شوية les frites. ايا هذه هي صافي، هذا هو روتين تاع نقدروا نقولوا النافسه في الغربة. هذا هو. انا نقول لكم تهلاو في رواحكم، ومانيش نبغي نطول بزاف في les vidéos تاوعي باش ما تجيش الحاجة مملة ونكرهو كاع، غير حاجة شوية شوية هكا خفيفة، routine en même temps تلاخرو. Alors اليوم كنت رايحة باه نشري couleur باش نبدل في شعري، هيا du coup اليوم الحد نسيت بلي اليوم الحد. هيا ان شاء الله غدوه بالك ان شاء الله نروح نشري couleur ونبدل شعري parce que راه catastrophe. المهم هذه c'est pour ça راني مكاردي هاد le truc هكا زعما يكاموفلي شوية. هيا انا نقول لكم تهلاو في رواحكم، bye bye. مسكين شيخي جا عندي دروك قال كلشي بالبركة، فهمت راني غير نبكي. وحده كي تولد كاع تبغي امها وحدها، تبغي ما ساهله. هاد العيشة ويحسدوك عليها الناس، الحمد لله على كلش. تعشيت الحمد لله يا ربي، ودوكا ندير في اتاي، نخلط شوية طمينه شي خيرها عندي.